الحلقات اللي فاتت من سلسلة فك المساس ومصر الحقيقية ذكرنا مصطلح الكتاب الذهبي، وهو ده موضوع حلقتنا النهاردة. بس قبل ما ندخل في الموضوع لازم تكون عارف ان كل اللي حصلوا عليه وسرقوه مخلوط ومش مغلوط، وهو ده قول سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث ان الجن يسترق السمع فيلقيه للساحر قبل ان يدركه الشهاب الرصد، فيزيد عليه الساحر 100 كذبة فيصدق في كل كلامه. والسؤال، هل الكتاب الذهبي حقيقة؟ وإيه هو أصلا؟ وإيه محتواه؟ أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج أجندة وسلسلة فك المساس ومصر الحقيقية. معكم أنا دينا البنا. بكل بساطة حقيقة، وهو الصحف اللي نزلت على سيدنا إدريس عليه السلام والعلم اللدني اللي وهبه له ربنا من علوم الأولين، واللي تواصل أجدادنا معاهم بالانتقال الروحي والزمكاني، واللي مجمله قبس من نور حضرة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. والسؤال التاني، هل الكتاب ده في إيد الدجال وعبيده؟ بكل بساطة لا طبعا، لأن لو كان في إيديهم لكانوا حكموا العالم ونفذوا كل مخططاتهم من أول المليار الذهبي واستعباد البشر وغيره، زي اللي وصلنا له من تدني في كل شيء، وكل ده مجرد قشور اتسرقت وقت خروجه من مصر، وتحديدا من أثارنا اللي اتنهبت على مدار التاريخ. وهو ده الميزان اللي ربنا قاله في القرآن: كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. وكل اللي بيسعوا له من مخططات خمسينية أو خماسية مجرد تجميع للبازل على هيئة استعباد الناس ونشر الطاقات السلبية وتعليمهم السحر وفتح بوابات، وكله تدجيل لتغييب العقول وتدمير النفوس ومقايضة الدين ونشر الإلحاد والفجور وغيره. وكل ده أدوات بس عشان تهيأ له الجو وتساعده وقت خروجه آخر الزمان. ومن القشور اللي استخدمها كتاب زيفوا له أعوانه وهموه إنه الكتاب الذهبي، وده كان أول ظهور له في القرن الأول الميلادي باسم كتاب سر الخليقة وصنعة الطبيعة، ونسبوه للإغريقي باليناس، وده ادعى أنه لقى اللوحة في إيد راجل عجوز قاعد في مخبأ على عرش ذهبي تحت تمثال هرمس. ومن بعد باليناس لقوا نسخة في كتاب لجابر بن حيان وترجمها هوجو فان سانتالا لليونانية في القرن ال 12، وظهرت طبعة تانية سموها سر الأسرار في القرن ال 13. لكن أول ذكر للكتاب ده بالعربية فكان بين القرن السادس والثامن الميلادي، والكتاب ده كلنا عارفينه وهو العزيف، وده كتبه اليمني عبد الله الحضرد، وده حسب كلام الأديب لافكرافت واللي نقل الكلام عن أليستر كراولي، وده واحد من أخطر ظهورات الدجال اللي روح اتكملت مع روح الدجال، والشخصية دي ليها معانا حلقة لوحدها. المهم، الكتاب ده كان بيحاول يثبت وجود بشر قبل سيدنا آدم عليه السلام. الكتاب عبارة عن 900 صفحة في 7 أجزاء، وبيتكلم عن الحضارات القديمة اتلمح لها أكتر في سفر التكوين أو إنوخ، وتحديدا في قسم العمالقة والأساطير القديمة. واللي نقل لنا على لسان الحضرد قال إن في فصائل تانية كانت عايشة على الأرض قبل الإنسان، وده كلام حقيقي وشرحنا قبل كده في حلقة ما قبل آدم، ارجع وشوفها. وقال كمان ان المعرفة البشرية جت من خلال الكائنات دي، وانه كان على صلة بيهم بالسحر، وانهم جايين يسترجعوا الكوكب، وبكده نكون عرفنا اصل فكرة الغزو الفضائي دي جاية منين. وده غير انها دعاية طبعا للدجال على انه المنقذ والمخلص واللي فعليا هيتابعه كتير جدا من الناس، وكل ده شغل هولوجرام والشعاع الازرق. ده غير انهم من ايام فاتت بعتوا اسطوانات ذهبية عليها رسائل عبارة عن محاكاة بتحيات سلمية صوتية وتفاصيل لعناصر واجناس كوكبنا المختلفة كرسائل للعالم الاخر، اعتبار لو حد استقبلها يعني، وعليها كمان طريقة تشغيلها بالشفرات. ونكمل مع اللي بيتكلم على لسان الحضرد وقال ان الكائنات دي عايشة بالماورائيات، وانها عاوزة تسيطر على الارض باي شكل، ودي طبعا اشارة للابعاد المتوازية الزمكانية وهي الثقوب السوداء، والتعريف ده حقيقي وهنعمل له حلقة لوحده. وقال كمان انهم قدروا يتجوزوا من بني الانسان ويخلفوا منهم، ودي اشارة للرماديين ويأجوج ومأجوج. وهنا كان لازم بقى تكونوا عارفين ان مفيش حاجة اسمها مخلوقات فضائية عايشين في كوكب تاني، ولكن الصح انهم ابعاد تانية، وانهم مجموعات من الجن زي اي جن، زي الجن الطيار كده. ده غير ان الرماديين او سكان جوف الارض فدول نتاج زواج شياطين الانس بشياطين الجن بالتماوج، وهو ده قوله تعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، وهو ده التماوج وسرقة علومهم ونورهم. وهو ده قوله تعالى: يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا.
ثانيا الأنوناكي، وده ليهم قصة طويلة من أول الإله إنو وعلاقتهم بالزواحف ذوات الدم البارد، وهم دول اللي ربنا قال فيهم يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. ولكن باختصار هم شياطين الجن، وهنعمل لهم برضو حلقة لوحدهم. المهم، وبيستند في كلامه على لسان الحضرد من قصة في سفر التكوين، وهي ان شوية من الملائكة جم يعتنوا بالارض فعشقوا بنات الانس، فهبط منهم 20 للارض واتجوزوا، وخلفتهم طبعا بقت مفسدة للارض. ده غير قصة الملكان هاروت وماروت. وفي سفر التكوين بيقول عن الفيضان انه مجرد تطهير للارض من الذريه دي، وطبعا كل ده خزعبلات لانه عكس القران والسنه. الملائكه كانوا في شكل بشر في ايات كتير، زي قوله تعالى ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. والملائكة محدش شافها على حقيقتها غير سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم مرتين في قوله تعالى ولقد رآه نزلة أخرى. ولكن المقصود بكلامهم مش الملائكة بل الجن أتباع إبليس اللي اتجوزوا من البشر، وهو ده قوله تعالى. ركزوا معايا كده، ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. في القصة كلها أي كلام، والحقيقة اللي تزوج مع البشر هم الرماديون ويأجوج ومأجوج. المهم، تيودور فيلاتاس ترجم الكتاب للإغريقية وسماه نيكرون وميكون، يعني كتاب الموتى، وأمر البطريرك مايكل الأول بحرق كل النسخ بسبب اللي اتعمل بيه. وفي القرن ال12 اترجم الكتاب من تاني للاتينية، ولكن أمر البطريرك جريجوري التاسع بحرقها من تاني، وترجمها جون دي للإنجليزية في القرن ال16. وفي القرن ال17 يترجمها ناثان غزة للعبرية ويسمي الكتاب سيفر هشاري حدث بمعنى بوابات المعرفة. وفي الوقت ده كانت اختفت كل النسخ العربية. ومن هنا جت فكرة الهرمسية اللي نسبوها لهرمس مثلث العظمة، والمقصود بيه إبليس، وخلوا الهرمسية دين سري، وخلوا 3 كتب رئيسية لنصوص الدين ده، لكن في الأساس هي الطرق لتحضير الشيطان وتقديم القرابين له عشان يمدهم بالعلم. ومن الكتب دي متون هرمس واللوحات الزمردية والأسليبوس العظمة الكاملة، ودول هنناقشهم بتفصيل في حلقاتنا الجاية. أنا كده خلصت، كنت معكم أنا دينا البنا. لو الحلقة عجبتك ادعمنا لنشرها. شكرا للمشاهدة.